شاء الله يعطيك العافيه. احنا الكثير نعتمد على العنصر النسائي في جميع الجهات الحكوميه، واليوم دوركم العنصر النسائي في بلديه الكويت اكيد جدا مهم. اليوم دورك انت كالتعامل مع المخالفين، كالتعامل مع الاسر، توعيتهم في حال عدم معرفتهم في المخالفات، شلون؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أول شيء أوجه تحية حق صاحب السمو أمير البلاد ومواطنين ومقيمين على أرض هذه الدولة. اليوم إحنا دورنا كبلدية كعنصر نسائي، قاعد نشوف المخالفين، نشوف رصد المخالفات، نشوف الباعة المتجولين، الأشياء اللي ممنوعة. طبعا إحنا وايد ارتحنا من السنوات اللي طافت، منعوا البالونات، منعوا الرشاشات الماء، يعني هذا القرار وايد ساعد على النظام عندنا هني. فإحنا يعني الحمد لله هسه ما شفنا مخالفات وايد، ولكن المخالفات التي ترصد أول شيء قاعد نعطيهم تنبيهات، انذارات، عشان بعد ما نضايقهم في الاحتفالية اليوم عيد التحرير. فقاعد نحاول إن أول شيء انذارات، بعدين تنبيهات، بعدين نشوف إذا ما فاد نحرر محاضر مخالفات ونزيل المخالفة. انت كجوله مثلا في جولات تفقديه مثلا انتم اكيد في اكيد احنا امس واليوم شغالين جولات ميدانيه على المواقع اللي فيها الاحتفالات، معنا فريق البلديه والداخليه معنا بعد ما قصروا، فقاعدين نسوي جولات، وان شاء الله هالسنه وايد اهدى ان شاء الله، ما فيها مخالفات شايده يعني. الله يعافيك.